اسمع. انت كله تضحك ها؟ لا قبل شوي قبل لا قلت شيء ما راح اقول. اسمع. قول. بعد شوي ابوي بيروح ينام، إيه. خلنا ننطره يروح ينام، نصعد فوق السطح. ها ما دام تعرف خل اسكت، قول السالفه يا قول حق الناس خلاص. ما بصور وانت تتكلم، انت قول السالفه وانت جاوب. زين نصعد فوق ايوه. فوق الحمامه. اي بعد شو تسوي؟ ها انت قاعد تفضحنا قدام. لا ركز وياي تكفى. والله مركز قسم بالله. اسمع خل اقول لك شنو نسوي. زين انت ما تدري شنو بنسوي. قول. نصعد فوق، ابوي بس ينام نصعد فوق السطح. حلو. ناخذ الحمامه، طلع تلفونك، تصورها تنزلها باي مكان ينباع. حلو. ننطر الشراي، نقول هذه حمامه. كم نعرضها؟ يا عمي اعرضها ب50 دينار. هذه خلها ب30. يبا خلها ب50 يا حبيبي، تنباع ب2000. يلا 50 زينه. 50 25 30. انا صاحب الفكره، انت 20. على الباقي قموت عايز اكثر. يا حبيبي انا صاحب الفكره، انا اخذ 30 انت 20. 20 انا 30 ما في. لا حبيبي انا صاحب الفكره، انت البواق. البواق ياخذ اكثر. البواق انت تاخذ 20 انا 30، انا صاحب الفكره. انا 30 حبيبي ما بوق، والله ما بوق. انزين انا اخذ كم تبي؟ انا عندك حل حلو، ايش رايك؟ يا بوق حمامتين. زوج مرته. ها؟ مرت الحمامه. ايه نثية الحمامه. نثية الحمامه نبوقها. يوز يعني نبوق يوز. نبوق يوز نبيعهم 50 50. لا نعرض اليوز. انت 40 انا الى 60. بعد اسمع هذا اثول يخليك تتكلم. نعرض اليوز. إيه؟ ما نحط سعر. حلو. يمكن يجيب اكثر. هم صح. ها فكرتي. انت كنت كم تبي 20؟ لا 20. علاء حبيبي اخر كلام، انت كم تبي؟ ما في تيم، ما ارضى انا ببيع زوجتين. يوز يوزتين. يوز بس يوز يعني يوزتين. يوز ببيع يوز انا ايه؟ ب2000. تقولي لك شو اسمه؟ مو يوز ب2000 الحمامه ب2000. تقول لي ابيع لك اياهم ب10 ما ب15. علاء انت تاخذ 50 دينار وتسكت؟ لا شو تسكتني بالفلوس؟ علاء انت انا لو الحين ماكو يا الناس شنو؟ لو اطلع لك 10 الحين تسكت. عطني وين. لا جد الحين خلينا نتكلم جد مو ضحك. قول. 50 دينار زين؟ زين. حط ايدك بحلجك انا ناقص ريحه. تبي نتكلم جد ولا تبي نضحك؟ لا قول جد. اقول جد؟ ايه. انزين 50 دينار لك، وكم تنباع مالك شغل، فلوس حقي. ولا ترى والله اوري سنابات حقهم. لا انا اقول لك شغله. ها قول مثلا انباعت 300 دينار. حلو. 150 نعمه. والله فكره حلوه. انا صاحب الفكره وانا صاحب البوقه. مالي شغل، بس انا اللي اقترحت عليك. ولا انت ما كنت تدري، انت كنت تاكلها يا ثور ب2000 دينار تاكلها، تبيعها ب2000 ومتشل ب2000 دينار. شوف كم يوم تاكل لانك ضعفان انت. متى العشاء؟ هلا ما تذل في بيتكم. لا لان قاعد تصير مليق. ما احب الملاقه. تيم يسوي ما يروح. قاعد تصير مليق. انا ادري ان انت من صدقك، بس جبت على ضحكته بسناب انه تبي اضحك واقول لهم سووا عشاء. انا ادري ان انت من صدقك تبي عشاء. قوم خل نبوق اول شيء. لا انت تبوق، انا مو حرامي. انت تبوق. زين انا بوق واعرض انا صاحب الفكره. وانا صاحب البوقه. انت بواق. لا بواق شنو؟ انت بواق. زين بواق شنو؟ بواق طيور ولا حمام؟ ايه صح، الحمامه مو طير، الحمامه مرات ترى تصير كلب. لا والله قاعد يجهزون لك عشاء الحين بيجيبونه.
ببيع لك يوز. حلو. خلاص انا باخذ لي حمام ثاني وببيعها على كيفي. لا شي راح ينقصون وايد ابوي، وايد ترى حمام عارف. في فوق 10,000 حمام. ابوي حاسبهم واحده واحده. ايش فيك؟ تخيل ابوك اغلى حمام اكيد بيشوف شيك عليهم. يمكن يقول ضاعت، يمكن قاعد اطيرها ما ردت. حلو حلو، ايش رايك؟ ايه هم شلون لونهم صاير؟ حمام زاجل ازرق كذي في زرع. ملون صح؟ ايه. خلاص ناخذ اثنين من هناك نخليهم حلو. على بن النهمه. حلو. وناخذ هذول الزاجل الاثنين الزوج. الزوج. نبيعهم. حلو. قول مثلا بعناهم ب 500. حلو. حلو؟ 300 200. لا انا 300 انت 200. والله اوري الفيديو حق ها 200 نعمه. 200 نعمه. 200 هذا العشاء وصل. بسرعه اكل عشان على طول نصعد. يلا بالعافيه. الو احبي. كله تضحك ها. اسمع حبي، خل اجل العمليه حق باكر. قول لي ليش؟ عشان اخاف خوفك. ابوي شنو مسوي؟ مغير حمامه ب 2000، مغير القفص مالها، فهم كلهم نفس الشيء، فاحنا ما نعرف. فعشان اصعد وياه باكر فوق السطح اقول له ها يبا وين حمامه ب 2000 خلينا نشوفها، يعني شنو. انا اعطيه اسئله يجاوبني عشان احفظ مكانها وين بالضبط، عشان بالليل الوعد. بالليل وعد الجماعه نطرونا، مو ما تروحون نطرونا. ايه نطرونا حبيبي. اوكي. خلاص ها. هلا ابو علقه حبيبي. ايش في الحزام ضايجك؟ لا مو ضايج. والله قاعد احس كأنه مضايجك. لا والله بالعكس. ها؟ رابط نفسي عدل. رابط نفسك؟ ايه شيت. لا علو احبي، شوف انا فكرتي احسها يعني فكره حلوه، بس انه سهل ننصاد. صح. انت عندك فكره اقوى يعني. انا اليوم ما نمت عدل. ليش؟ يعني مخ كلام. ايه قصتها شنو؟ نروح صيدلاني. صيدليه. نشتري حبوب مال النوم، ندقه ونحط اياه بالشاي. حق منو؟ حق ابوك يشرب ابوك خليه ينام. انت شنو؟ اثول ولا شنو؟ ترى ابوي هذا. عندنا ابوك. ايه عشان لا يصيدنا. عشان لا يصيرنا نذبحه. لا ما نذبحه، خليه ينام. زين اوكي يا بمشي. عشان ما يكفونا. ناخذ الحمام كله. بعدين تسمع زين يلا. حلو. ايه ننقي الغاليين. ما نعرف، هو احنا انواع. انا عارف، انا امس عرفت في ناس يعرفون. ايه كلمون قال هذا في هذا بريول الخاتم. ايه عرفت؟ حيل هذا الحي اللي بريولها. انت شنو عبالك مكتوب عليه؟ تدري شنو؟ رقم تليفون ابوي. صدق؟ والله يكتب الرقم بريول الحمامه. عشان شنو؟ عشان اذا ضاعت الحمامه وواحد ثاني يطير صادها، يصيد الحمامه يشوف الحي مالها انه مكتوب رقم ابوي ويدق عليه. بس ابوي صار له يطير 10 سنين للحين ما حد دق عليه. عرفت؟ زين كمل سالفتك. اي فندق الحبوب خليه ينام. حلو. ناخذ الحمام ونبيع. زين حلو. مو شيء اذا شافنا احنا بيدنا تشاس وشي يخاف كل شيء يقول من وين يبي تشاس بالاغراض. ايه حلو. شو نسوي؟ نقول انت بعت ساعتك ولا انا بعت ساعتي. يعني انت اذا بتقول ساعتك ابوي يدري انه بتبيع حتى 3 دنانير. كم بتبيع؟ 3 دنانير تشفيك. عندي سرعان البيت اصليه. اوبلاك. اي بالبيت عندي اياه. اوبلاك هذا حارس اتلتيكو.
اليوم بلدشداشه هنا وكذي مصادفه. بس مو الدشداشه هذيك، لان الدشداشه هذيك ضيجه وما تقدر تتحرك بسرعه. هم صح. ايه، البس هذا لبسك حلو، شورت يعني عشان تصير خفيف بسرعه تتحرك. يعني بس شو تصير خفيف؟ يعني مو ضيج انه صاك عليك وكذي. صاق عليهم بالعكس يا حسين. ليش؟ بالعروضه وكذي يعني. انت يعني تبي تتهاوش ويا الحمام عشان تصيدها؟ ما تصاد التيم. ما شاء الله انت شايف ايدك اذا دخلتها داخل القفص وين ما تصاد. لازم اليوم نلبس جلافز. حلو. حلو؟ ايه. و قناع ما عندي. اوه سبرايز. لازم اردك بيتكم عشان ادور يمكن عندك قناع. لا بيتنا ما في. ما في كلش؟ كلش. زين خل موضوع القناع عادي. إيه؟ يعني اعطيك فنيله وقطوي وكذي وهذا. اوكي. بس مشكله بشعرك راح يبين، لان انت الوحيد بالعالم صابغ الصبغه الخرا. لا نعم. بس في شيء لازم نسويه عشان الحمامه لما انت تمسكها راح تطلع صوت لا مو وقواق. هي حمامه دجاجه ما طق لا، يعني بس راح تفرش ريشها كذي. لا يعني لا انا عارف انا انها تبي تنحاش، لازم ننومها. نشرب شو اسمه شاي ونوم. عندي فكره احلى من هاي. شنو؟ تفسخ دلاغك حطه بوياها.